والنبي نورت بيت الحرازي. وبيت اختي برضك، ولا اختي لساعه حرب اخوها؟ يا مريم، ده انا قلبي كان بيتقطع كل ليله، بس خلاص. المهم دلوقتي ان اخويا حبيبي واقف قدامي. صح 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 يا ام عبد الحي. طب بقول لك ايه، اطلع بارك لبنت اختك. بنت اختي دي هي اللي جابتني. يا الف نهار ابيض. بقول لك ايه، عايزكش تسعني. طب والله انت اخترت الصح، بعدت عن الطار. طار ما بيفرقش بين ولدك وولد عمك. طحونا تهرسنا كلنا، وما تخليش في قلبك مكان للوجع. اشتري الامان وراحه البال اللي غفلنا عنهم من زمان. طب فاكر ابوك الله يرحمه كان دايما يقول ايه؟ سفينه التسامح والصدق مع النفس كلها عمار مادام فيها رضا. مش كده ولا ايه؟ يلا اطلع كده فرح بنت اختك وبارك لها. يا الف نهار ابيض. في نوبه دعيت على ابوي لما ضربني عشان اتشكلت مع الحرازي، ومش فاكر احنا اتشكلنا عليه، لكن اللي فاكره ومزعلني لحد دلوك اني دعيت على ابوي. الابو ده الظهر والسند، وابوكي طول عمره الناس تسمعه، مش خوف منه، لا محبه. ويمكن ده سبب القطيعه اللي بيني وبينه، لانه له الافضليه عند الناس، رغم ان العموديه والصوت الواعر انا. وانا مشكلتي مش مع ابوي ولا امي ولا معاك انت يا خالي، مشكلتي بقت مع الدنيا. انا خالك، عارف ان كنت سبب من جبل المشاكل اللي حاوطتك، سواء انت او الحرازي. انت خبره، ابوك عاند، وانا وقفت قصاد عناده عشان جبل التوريث وعاداته وتقاليده القديمه تفضل على نهجها. لكن عندي استعداد أقلع بلدي بحالها، ولا صورة حد من عائلة العمامرة تتهز قصاد أي مخلوق. أنا مش أقول لك إني كنت غلطان، لا، أنا كنت مغرور. أو القلم والجمعة، وما فقتش. والتاني صاحبتك كلثوم. تأخرت يا خالي، تأخرت على رضا اختك وبنت اختك وانك تطيب بخاطرها. انا دلوقتي بالذات مش عارفه افرح على جايتك ولا ازعل على ذبحتي، وانا مجبوره اقول اه على سالم الطوار. فاكر يا خالي، فاكر لما كنت بتقول لبنت الكرمان دي انا اللي مختار اسمها وانا اللي سميتها، واني اقرب ليك من قرب بناتك؟ خالك جبار وعفش قوي كده، لكن لا، واللي خلق الخلق محدش هيقدر يخصبك على حاجة انت مش عاوزاها ولا يكسرك. خبريها يا فرماء. طب تقول ايه للبنت وهي فرحتها قايدة؟ ولا حاجة ولا حاجة ولا حاجة. كيف يا فرماء؟ انا امها اكتر واحدة في الدنيا عارفة مصلحتها فين. تروحية، سيب البيت لسانها يتفك وتتكلم، زي ما الظل اللي كان مسلسل أخوك اتفك ونطر من على جلبيته. بس واخري بعد ما الحبايب كلهم اتردموا تحت التراب. أبو سعيدك يا أبو، أبو هز على يدك، أنا مش عاوزة اتجوز دي. معرفش ليه يا كرمان انت دونا عن كل البنات، لقياش لفرحتك مطرح. بعدها لك يا فرمار، كل ما صفى لك جراد تخوفني منك العمر كله. ليه يا خيتي؟
أنا الشيطان اللي جوايا أتحرك. أنا ما كنتش عدوك أنت وعيالك وجوزك وبس، أنا كنت عدو نفسي. سمحي لها كمان، سمحي خالك.